مرحبا حبايبي، شلونكم؟ يا رب ان شاء الله الجميع يكون بخير وصحة وسلامة. اليوم جايتكم فيديو جديد، وان شاء الله الفيديو اليوم يعجبكم. وقبل ما نبدي الفيديو اريدكم تدوسون like وتفعلون الجرس وتسوون اشتراك حتى يجيكم كل شي جديد اني انزله. وهسه راح نروح منتزه بماماك اسمه مافي جول، وهذا المنتزه بيه حديقة وبحيرة، وطبعا بيه هواي فعاليات واحد يقدر يسويها، مثل يأجر قارب أو مثلا يأجر بايسكلات، وبعض منهم الناس يجون يشوون ويعني يصورون ويشوفون مناظر حلوة، لأنه بيه هواي طبيعة حلوة. وهذا المكان حلو للعوائل يجون يجتمعون ويعني يسوون فعاليات، وذني القوارب طبعا يأجروهن حسب الوقت، اكو نص ساعة واكو ساعة. والبحيرة حلو بكل اوقات السنة يكون واحد يروح لها، بس وقت الشتاء تكون كلش باردة، ومو بس باردة لانه ينزل ثلوج همينة، وخاصة انقرة كلش باردة بالشتاء. وهواية من هذه المنقلة طبعا بكل الحديقة موزعينها. ما شاء الله شوفوا ألوان الأشجار شلون حلوة، لأنه هسه احنا بفصل الخريف، فالأشجار كلش منظرها وألوانها حلوة. وجبنا ويانا شاي ولحم بعجينة ومقبلات زلاطة، وراح نتعشى هنا إن شاء الله. وجاي أراويكم هنا منظر اللحم بعجينة، كانت كلش طيبة. وهنا صار وقت الغروب، وما شاء الله شوفوا المنظر شلون حلو. والحلو همينة انه بالليل اكو ضوايات كلش هواية، والمناظر تبقى حلوة، انه مو بس بالنهار، حتى بالليل انه واحد يقدر يقعد ويشوف مناظر حلوة، والطبيعة كلش حلوة تصير. وهيجي اكون خلصت الفيديو مال اليوم، وان شاء الله القاكم فيديو اخر. ولا تنسون ال like والاشتراك وتفعيل الجرس، واقول لكم تصبحون على خير ومع السلامة.